من أفضل الأشياء في كونك طفلا أن عقولنا يمكن قراءتها من قبل الآخرين بدون الحاجة إلى قول أي شيء. سيكون لدى الأطفال من حولنا تخمين في تحديد ما ننوي، وعادة سيفهمونه بشكل صحيح. سيخمنون بشكل صحيح أننا نشتهي بعض الحليب، أو أن الشمس تشرق في أعيننا، وأن الوقت قد حان للقيلولة، أو أننا نريد هز المفاتيح مرة أخرى. قد يكون هذا أمرا مرضيا ومهما للغاية بالنسبة لنا في مرحلة الطفولة، ولكنه قد يضع توقعات خطيرة لبقية حياتنا. يمكن أن يولد فينا الشعور بأن أي شخص، وخاصة أي شخص يدعي أنه يهتم لأمرنا، يجب أن يكون قادرا على تحديد تطلعاتنا ورغباتنا العميقة دون الحاجة إلى قول الكثير. يمكننا أن نبقى صامتين، سوف يمانعون في القراءة، وهذا يفسر الاتجاه السائد لافتراض أن الآخرين يجب أن يعرفوا ما نعنيه ونريده دون أن نخبرهم بأي شيء بوضوح. نفترض أن حبيبنا يجب أن يعرف ما الذي نشعر بالضيق منه، وأن أصدقائنا يجب أن يدركوا أين تكمن حساسياتنا، وأن زملائنا يجب أن يفهموا بشكل بديهي كيف نريد القيام بالأشياء في العروض التقديمية. علاوة على ذلك، نفترض أنهم إذا لم يفعلوا ذلك فلا بد أن تكون علامة على أنهم أشرار أو بليدون أو أغبياء عمدا، وبالتالي فإننا معرضون للوقوع في عبث. هذا النمط الغريب في السلوك الذي نعاقب الناس بموجبه ارتكبوا جرائم نرفض الكشف عن طبيعتها الدقيقة لهم. لكن في كل هذا فقد نسينا في مكان ما على طول مسار تطورنا الأهمية الأساسية للتعليم. التدريس ليس مهنة مميزة تركز على نقل المعرفة حول العلوم والإنسانيات لمن هم دون 18 عاما. إنها مهارة يجب أن نضعها موضع التنفيذ كل يوم من أيام حياتنا، والموضوع الذي يجب أن نصبح خبراء فيه بصبر وصبر ونقدم دروسا حوله يسمى أنفسنا. ما نحبه، ما نخاف منه، ماذا نحن متفائلون بشأن ما نريده من العالم، وكيف نبحث عن الأشياء المراد تنسيقها للأطفال. على الرغم من ذكائهم وسحرهم، يهتمون فقط بحفرة من الأشياء. يمتلك الشخص البالغ العادي الآلاف من الأفكار المحددة جدا حول جميع أنواع الموضوعات، من الطريقة الصحيحة لحكم بلد ما إلى الطريقة الصحيحة لإغلاق باب الثلاجة. لذا يجب أن نسعى جاهدين لتقديم بضع ندوات حول آرائنا قبل أن نسمح لأنفسنا بأن نشعر بالاستياء والتجاهل. ومع ذلك، ما مدى فهمنا بمعنى ما إذا فشلنا بشدة في واجباتنا التعليمية؟ لسنا بالضرورة كسالى أو غير مهتمين. إنه لمن غير المعقول أن يطلب منا الغرباء بالفعل التحدث معهم خلال فصل آخر من دليل تعليمات الكثيف لأنفسنا العميقة. لم نضطر أبدا إلى القلق من كل ذلك في السنوات الأولى. قد نشعر بالحنين إلى طفولتنا أكثر مما قد نتخيله.